السلام ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شلون طيبين؟ معكم احمد عبد صاحب المقالب الجميلة والطريفة، مثل ما عودناكم نهاية كل اسبوع ان شاء الله. ها نظارات، والله اسف، اعذروني، يعني طبعا خلل فني، بس تعرفون يعني متحمس وكذا. مثل ما عودناكم نهاية كل اسبوع ان شاء الله فيديو جديد راح ينال اعجابكم وينال رضاكم ان شاء الله. يا رب هذا الفيديو ينال اعجابكم. طبعا اكو ولد صديقي قال لي تسوي لو خيروك وتذكر اسمي، انا ان شاء الله اول واحد، ان شاء الله راح اذكر اسمك اول واحد. من عباس فلاح، يقول: لو خيروك تتصل على صاحبك وتقول له ابوي مات، اسم الله اسم الله، خاب بيش طالب ابوي. لو خيروك تتصل على صاحبك وتقول له ابوي مات او تسوي نفسك تبوك سياره. يعني بشرفك يا عبوس تريد تورطني انت مثلا؟ يعني اذا بقت سياره، لا سمح الله، اذا بقت، انا هم بايق هواي شغلات قبل، اذا بقت سيارة من راح يسوي لكم فيديوهات؟ ها شوف شلوني. فالمهم اتصل على صاحبي واقول له ابوي مات، خلي كويت تحدي. طبعا هسه هو اتصل. الو، ها ليث. احمد. اقول لك ابوي مات، شلون؟ لا صديق. اي والله. فيك احمد؟ اقول له ابوي مات. لا والله. اقول له والله، ايش بيك؟ شو سوى سان؟ شو سوي؟ وين انت؟ بالبيت وما حد يدري بس انا. لا يمك. ما حد يدري، اقول له بس انا. ليش؟ ما امي بعتني ما قلت له. صدق تحكي؟ اي والله، جاي اقول لك والله، ايش بيك؟ خابر عبودي؟ شو سوى عبودي؟ بس اعرف ايش راح. اقول لك. قول. مقلب مقلب. قول. مقلب. خرب، كانت خرب فيك يا حميد، خرب فيك. ليش؟ اعرفك لا وجهك. لك هاي اول لو هبطتني. اقول لك هاي اول لو خيروك، حبيت اسويها بيك الوي. طبعا مثل ما شفت التحدي، راح تشوف التحدي الثاني اللي هو من علاوي ابن عمي، يقول: لو خيروك، علي البصراوي، لو خيروك تتعارك ويا واحد ما تعرفه بالشارع او تسوي روحك مجدي. شوف، انا والله العظيم يعني سبق وان سويت روحي مجدي بدون تصوير وبدون اي شيء، بس يعني مجرد واحد حداني، قال لي، واحد صديقي قال لي اتحداك تسوي روحك مجدي بالعشار، فانا بدون ما يكون اي شيء قبل قعدت بالشارع سويت هيك. اجاني واحد كان يقول لي، هو حسباله جاي يضحك، قال لي مو انطيك ربع؟ قلت له ادري، كان لما قاعد، قال والله ترى طلع الربع، قلت له يد يلا طلعه. المهم طلع الربع انطاني اياه، فانا حتى لا تقول اخذت الربع، ما اخذت فلوس حرام، اخذت الربع منه ورحت انطيته لمجدي منه، حتى لا تقولون. طبعا هسه عفنا يعني من الحكي، راح اتعارك ويا واحد ما اعرفه. طبعا انا بالاختلافيات مو طبيعي، يعني درجة 100%، ماخذ درجة 100% بالاختلافيات العالمية العراقية طبعا. فراح نروح لواحد ما اعرفه واتعارك وياه، خليك ويا التحدي. الله يساعدك، شلونك عيني؟ يقول حبيبي انت شنو شفت الولد بواحدة مثلا؟ شنو شفت الولد؟ الولد مال الساعة اللي شاقت وياه؟ ياو. الولد صديقي. يمتى شاقت ويا ولد؟ شنو يمتى شاقت؟ تغشم نفسك انت شنو؟ يمتى؟ قل لي يمتى؟ انا سويت سوي دخلت. الولد كان هو وبنيه، حلو؟ إيه؟ وانت متحارش بيهم ولا تقول لي مو انا. هسه تعال حبيبي، يمتى؟ قل لي ياسين، انا هسه قبل شوي. ويمتى؟ مو استوى دخلت الثاني. شنو استوى دخلت؟ استوى دخلت حبيبي. وين كنت تسوي دخلت؟ استوى دخلت. تغشم نفسك انت شنو؟ استوى مو دخلت قدامكم؟ إيه، شنو شكل؟ خير. شو قال لي؟ قال لي استوى متحرش بالبنيه. متحارش بالبنيه؟ يا ابني. بنيه صديقه صاحبي. صديق صاحبك؟ وين صديق صاحبك؟ استوى كانوا هنا وتحارش بيهم. ويمتى؟ صار ساعة قاعد مع اخوي، شنو مال الاختلاف؟ يلا خليك. شو طقته؟ اقول لك هي مال الاختلافية؟ هي مال الاختلافية. اختلافية. قال لي استوى يستغاز. عارف انا الولد؟ ايام تعرف اخو هو صاحبتك؟ جيت. اخو صاحبتك؟ لا، صديقته. ايه؟ وصاحب الولد. خلي يجي صاحبك ويجي، خلي يجي صاحبك يتفاهموا يعني، روح خالد. وذا ما اجى. خلي يجي خالد، ما صاحبك. يجي الولد. شلون؟ انا اقول لك شغله، ما يجي الولد إيه؟ لا تحكي انت مكانه. إيه. ليش ما انت مو بغبغاء. إيه، انت مو بابا. خليها معلومة بحلقك. يلا. حبيبي هذا مقلب. يلا هذا. هذيك الكاميرا خاف ما تصدق. يلا. طبعا التحدي الثالث من حسين الغراوي يقول لو خيروك تروح الواحد يمشي بالشارع تقول له اريد اخابر من موبايلك، تاخذه واركض اخوي عامر وبعدين ترجع عليه، يعني طبعا راح ارجع عليه، او تسوي نفسك متت بالمول. طبعا مثل ما قلت لك والله العظيم بالمول ما قبلوا واحد يصور، واكو تحدي قالوا لي سوي تحدي ويا الجندي تقول له انا مفخخ، والله العظيم سويت وياه. وطبعا هسه هذا الجندي اللي سويت وياه جاي يتابعني لين ما رجع لي الرام. اول شيء اخذ الكاميرا ما قبل يرجعها، وبعدين اخذ الرام وبالقوة، يعني بالقوة لا رجع لي، توسلت بيه اضحك بيه منا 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 وشوي يعني لطيف وحباب. فالمهم رجع لي الرام، بس قال لي تقدر ترجعه وتنشر المقلب مالتي، قلت له لا ان شاء الله ما انشره، وعدته ما انشره لان ما قبل. فما اريد اطول عنكم، اروح الواحد يمشي اقول له خابر من تليفونك واركض اخوي عامر. شوف التحدي. السلام عليكم. السلام عليكم. السلام. بس تليفونك بس اريد احفظ الرقم. ما شنو؟ مال الوالد، اريد اخابر هنا جاي، واذا عندك رصيد بعد. رصيد ما عندي. okay بس خلي احفظ الرقم. يلا. طيب الفلوس. ما يجوز لا دم مالهم. بالنسبة للبطاطا. نفس الكعبة. دخل باكيت الملك. ما حبيبي. ها؟ شنو؟ اتصلت من النقاط. واذا ما اعطيته؟ واذا ما اعطيته؟ سام الشاق وياك. ها؟ ايش فيك مقلب؟ مقلب حبيبي، مقلب بس بابا. اذا يجي الكاميرا عمي خاف ما تصدق. والله. طبعا التحدي الاخير من يوميات واحد عراقي يقول لو خيروك تروح لواحد بالشارع وتقول له تخرع ام ذاك وتظل تغلط عليه. حلو هذا، تغلط عليه او تغسل وجهك ببيبسي. بشرفك يا مال بيبسي، احنا يعني نريد نضحك العالم، يعني شلون ضايجين، ف مو مر يعني واحد يغسل وجهه ببيبسي. طبعا انا ما سوي واحد صغير، كله يا كبار. ف اروح لواحد واقول له ام ذاك شنو وجهك ما يطلع بيخرع ايع، بس يا رب استر يا رب استر. خليك ويا التحدي. زهراء. سكوني ما تزعل. لا. عادي يعني؟ احكي. يعني سوالف؟ يحكي مرضتني. انا شو مثل ما تقول يعني اريد انصحك. ها؟ ايش فيك خايف؟ ها؟ مرتبك كأنك مرتبك. انا خايف؟ اي. ردك ربط استدعاء. هنا. لا هنا ما على مود شو اسمه اقرب. ايه. انت مقتنع بوجهك؟ ليش؟ يعني اقول مقتنع بوجهك؟ مو ما تطلع. شنو مضوجك؟ وجهك مضوجني. ليش؟ يعني مو ما طلع. ليش؟ ما ادري شيء احس فيه يعني مو ما طلع. ليش مو ما طلع؟ اول شيء قبل لا تتسرع وتفتهم كل شيء غلط وهاي، انا على مودك يعني حبيت انصحك. اكو واحد مطفي الجقار بعينك من قبل؟ لا والله. تطفيه؟ طفيه بعشرة منك. خاد مكانه. بس يعني ليش هيك مستعجل؟ لا استعجل لا هاي. خليك مر على خير وخر. مقلب ايش فيك؟ مقلب. اي تتزوج مستعجل، مو زين ما قطعت المايك تدري؟ زين ما طقيت. وانا خفت على عيني قلت حيط تطفى بها شو اسمه الجقاره. زين ما ربطت. ها خلصنا، اسف يعني اسف اعذروني. طبعا مثل ما شفت التحديات، وان شاء الله يا رب تنال اعجابكم، وان شاء الله ضحكتوا. ما ضحكت؟ لك ما ضحكت شنو؟ صار لي اسبوع انا اسوي بيهن والله العظيم اسبوعين، يعني الجقاره تطفى بعيني، وهذول الثلاثة اللي قاموا طبعا انا خفت ترجف والله. ثلاثة يشوفوا يعني شو يسوون؟ شو يسوون بهاي الحالة؟ فالمهم ان شاء الله يا رب نالت اعجابكم ورضاكم ان شاء الله، وانتظروني في تحديات جديدة ومقالب جديدة. يا رب. واللي بس اريدكم يعني تدعموني ب like واشتراك بالقناة اذا ما كنت مشترك، اذا كانت هاي اول مشاهدة لك للقناة. ومثل ما قلت لكم like لا تنسون هو الاشتراك. مع السلامة، الله عليكم. Eagle double G.